انت هتزايدي على وطنيه الشعراوي. هو الشعراوي لما يقول كده وان هو عايز يحيي الدين بدل الدنيا، يعني هو بيفكر بيقول ان احنا كنا هنفتن في ديننا، يعني الاولى ليه والادعى ونصب عينيه. انا عايز ما هقول لك على حاجه علشان نعرف، مش كده مش الدنيا على يا استاذ عصام. زمن احنا كل واحد بيتكلم، هي تبقى مبسوطه قوي وهي القنوات الاعلاميه بتجيبها، هي زعلانه على وطنها، هي وعلى فكره فريده وطنيه، زعلانه على بلدها يا استاذه اللي هي بتقول دي وجهه نظرها حتى لو كانت خاطئه. ماشي، بلد مين؟ انت عايزه تفهمين ان هي اكثر وطنيه من الشيخ الشعراوي رحمه الله عليه؟ ما اعرفش دي بقى هي تتكلم في ايه؟ الشيخ الشعراوي اللي جه كلاهما شخصيات وطنيه. مصر التي صدرت علم الاسلام للدنيا كلها، صدرته للبلد اللي نزل فيه الاسلام، وقال هذا الكلام وهو في مكه. ستظل دائما رغم انف كل حاقد او حاسد او مستغل مدفوع من خصوم الاسلام. محدش الشيخ الشعراوي اللي كان بيحط الكرسي وهو وزير الاوقاف جنب الباب، الكرسي بتاعه بيقولوا له انت بتحطه هنا، قال لهم عشان اكون قريب من الباب، عشان مفيش حد بيوم يغيروا عليه. هو شيخ شعراوي لا ابويا ولا عمي، بس الشيخ شعراوي امام الدعاء، راجل عاش ومات عشان خاطر الدعوه، راجل ما خدش اللي هو كل الناس بيقولوا مين زي شيخ شعراوي لن يتكرر. الاخت فريده طيب معلش خليني فرصه. الأستاذة فريدة الأزقة والخارات في العالم كلها بتمتلئ بملايين مثلها. شيخ الشعراوي واحد مفيش حد يقرب منه. طب ممكن يا أستاذ عصام بس بهدوء أرجوك؟ إيه العيامس ده؟ إيه الهزل اللي إحنا فيه ده؟ وتكلمنا عن الحجاب وتقول لي الحجاب مش فرض، كمان بتخبط في الدين. الست زي ما هي تتجوز، الراجل بيتجوز 4، الست ما من حقها تتجوز 4. انت عمال هو في ايه؟ لا ما قالت من حقها قالت مثلا كلام انت من حقها تتجوز 4. قالت من حقها ممكن تتجوز 4 يا فندم. طب خليها تيجي وزعلانه من الاستاذ اللي هو بيحبسها. ده جمهوريه مصر ده احنا عندنا مليار و700 مليون مسلم كلهم هيحبسوكي. ليه كده يا جماعه النهارده عشان ننتهي مندوب الناس. انا همشي. تمشي منين؟ انت تعتذر قبل ما تمشي، تعتذر للشعب المصري. انت اللي تعتذر. لا تعتذر مش هينفع. مصيرك المستشفى الامراض العقليه ما ينفعش. لا ما ينفعش كده. ما ينفعش يا استاذ عصام، ما ينفعش كده. لا ازاي كده؟ ما ينفعش عيب دي ست برضه ما ينفعش كده. ما تخبطش في الدين. لا وست فاضله كمان. ما تخبطش في الدين. لا يا استاذ عصام، ارجوك